السلطان صلاح الدين الأيوبي، والسلطان سليم الأول ابن بايزيد العثماني، والملك فهد، والملك عبد الله، والملك سلمان، أبناء عبد العزيز آل سعود، جميعهم اشتركوا في لقب رسمي ارتضوه لأنفسهم، وهو خادم الحرمين الشريفين، فكان تكليفا وتشريفا لهم. لكن لم تكن خدمة الحرمين الشريفين فيهم وحدهم، فمنذ عهد الإسلام الأول كان سباقا للحكام والسلاطين والخلفاء خدمة بيت الله الحرام وكسوة الكعبة، ونالت من ذلك مملكة سودانية وسلطنة بامتياز، وهي سلطنة دارفور. ومنذ أن انتشر الإسلام فيهم إلا وكانت دارفور سباقة لخدمة بيت الله الحرام وخدمة الحجيج وإمداده بالأموال والرجال قرابة 500 عام. ولما ضعفت الدولة العثمانية على آخر عهدها وانقطع المحمل الحج العثماني الذي كانت به تمويل الكعبة وكسوتها، أبو سلاطين دارفور ألا ينقطع هذا العمل، فصار محمل الحج العثماني يخرج من أرض دارفور تحت قيادتها وتحت إمرتها قرابة 20 عام، إلى أن كان آخر عهدهم بسلاطينهم السلطان البطل القائد الشهيد علي بن زكريا ابن محمد الفضل المعروف بعلي دينار، الذي كانت وفاته في 1916، يعني قبل 100 سنة بس. انتوا قادرين تتخيلوا معي؟ والليلة إن شاء الله تعالى حنتحدث عن تاريخ المنطقة وسلاطينها وحكامهم الذي شهد لهم بالخير غيرهم ولم نعلم به نحن. من أرض النيل، أرض السودان، طلحة نور الجليل يحييكم. السلام عليكم. أرض دارفور سجل لنا التاريخ وسلطنتها وسكانها منذ القرن ال11 كما ذكر ذلك ابن خلدون وأبو الفداء، ولم تكن تعرف بهذا الاسم، حيث كان تسمية المنطقة ترجع للقبيلة الحاكمة المسيطرة فيها، ويضاف إليها كلمة دار فيطلق دار قبل اسم القبيلة. وأولى تلك القبائل هي قبيلة داجو، ويعرفهم المؤرخين بالداجوريين أو التاجوريين، وعرفت المنطقة بدار التاجو، وكان تمركزهم في شرق دارفور. وفي القرن ال15 تسيدت المنطقة قبيلة التنجر، وعرفت بدار التنجر، وتمركزت في شمال دارفور. وأخيرا قبائل الفور الذي كان تمركزهم في جبل مرة، وعرفت المنطقة بدار فور إلى يومنا هذا، أي مكان الفور ومنزلهم. وأما عن انتقال السلطنة من قبيلة إلى أخرى فكان يتم بسلاسة وبيسر تام، حيث أن القبائل الحاكمة المسيطرة كان يتزوجون من بنات القبائل المنافسة لهم، ومع تقدير نسب الأم، يعني الابن ممكن يرث خاله. وكثير من سلاطين الفور كانوا يقدرون أخوالهم تقديرا عالي جدا، أول ما يطلع الولد طوال يكرم خلانه ويبقوا في مناصب قيادية وريادية عالية. فأرض دارفور نسبة الإسلام فيها 100%، وتبلغ نسبة حفظة القرآن قرابة 50%، وكانت تعرف سابقا بأرض الدفتين تشبيها بالمصحف الشريف. كانت أيضا مقاومة للاستعمار والاحتلال الفرنسي والبريطاني، وهذا ما أدى إلى زواله. وسجل لنا التاريخ الكثير من السلاطين وعن قصصهم وعن أخبارهم، لكن الوقت ما بيسعفنا نذكرهم كلهم، فلذلك سوف نذكر أبرزهم وأوثقهم في القصص والمصادر. ومن الذين سجل لنا تاريخ دارفور من الأجانب الرحال البريطاني هارني بارت وبراوني، والألماني جوزيف نكتيجال الذي كانت تزامنت زيارتهم في القرن ال18 وال19، إلا أن سلطنة دارفور لم تسمح لهم بالإقامة والتحرك بحرية في أرض المنطقة، خوفا من أنها تكون رحلات استكشافية وتؤدي فيما بعد ذلك إلى غزو واستعمار بريطاني أو فرنسي. إلا ما كان من الرحال العربي المسلم عمر بن محمد التونسي، الذي كان والده من أحد التجار الكبار وكانت له علاقة مع سلاطين دارفور، فسمح لابنه محمد بأن يقيم ويستكشف ويحضر بعض الاجتماعات والقضاء والحروب ومجالس السلم، فكان أفضل من وثق وسجل لنا في سلطنة دارفور في كتابه العظيم تشحيذ الأذهان بسيرة بلاد العرب والسودان، فكتب لنا الكثير عن عاداتهم وثقافتهم حتى لبسهم وألوانهم واحتفالهم. وتزامنت زيارته في فترة السلطان عبد الرحمن الرشيد ومحمد الفضل، واعتمدنا عليه بشكل كبير في هذا الفيديو. إن شاء الله تعالى حيعجبكم وتشوفوا حاجة حلوة. واخترنا بداية قصتنا في هذا التاريخ العظيم من أسرة كيرا وجدهم الأكبر دالي، ثم من بعده كورو، والسلطان المؤسس السلطان سليمان صولون. السلطان سليمان صولون حفيد دالي من أسرة كيرا، يعتبر المؤسس الحقيقي لسلطنة دارفور، هو الذي جعل الإسلام دينا رسميا في السلطنة، واهتم بنشر العلم وبناء المساجد في دارفور، كما وضع قانون دالي يحكم به في المنطقة،
وهي مجموعة قوانين وأحكام مستوحاة من القرآن والسنة وبعض العادات والتقاليد العرفية في المنطقة. كما أسس أيضا نظام الحواكير ومفردها حيكورة، وهي مجموعة من إقطاعات يقسمها على أبناء القبائل والمشايخ لتسيير أمورها ونظام إدارتها. وكل من يدير تلك المناطق يسمى مقدوم، والمقدوم يكون عنده مناطق أقل منها مقسمة بالشرتايات، وكل من يترأسها يسمى شرتاي. كما كان للسلطان سليمان صولون أيضا أخ اسمه مسبع، أقطعه ولاية كردفان، فتعاقب على حكمها أبنائه من بعده وتوارثوها، وعرفت ذلك في التاريخ بمملكة المسبعات الكردفانية. استمر حكم سليمان صولون قرابة 60 عام، ثم خلفه من بعده ابنه موسى. السلطان موسى ابن السلطان سليمان صولون كان على نهج أبيه في العدل والإحسان وحب العلم، إلا أنه كان ميالا للسلم، زول ما بتاع مشاكل، واستمر حكمه قرابة 12 سنة لحد ما خلفه ابنه السلطان أحمد بكر. السلطان أحمد بكر ابن موسى ابن السلطان سليمان صولون حكم 40 عام، أحبته الرعية حبا شديدا، اشتهر بالحزم والتوسع في الأراضي المجاورة وحب العلم وجلب المشايخ لتعليم الناس. كانت له العديد من المعارك مع مملكة وداي في تشاد حاليا، وانتصر عليهم عدة مرات أيام السلطان عاروس، وسجل أكبر انتصار لهم في معركة كبكابية. وكبكابية كلمة فوراوية تعني ألقوا دروعهم وهربوا، ما عايزين زول يتكبكب لنا تاني. السلطان محمد دورة ابن أحمد بكر ابن موسى ابن السلطان سليمان صولون دام حكمه 10 سنين، لم يكن أكبر أخوانه لكنه قتله حتى يصل للحكم. كان قويا حازما لكنه جبارا ظالما، قتل الكثيرين من أبناء الأسرة الحاكمة وكل من يشكل خطرا على حكمه أو على سلطنته. ليأتي من بعده ابنه السلطان عمر ليل ابن محمد دورة ابن أحمد بكر ابن موسى ابن السلطان سليمان صولون. كان كارها للحكم وزاهدا فيه، خصوصا بعدما رأى من صنع والده في القبائل وكره الناس له، لكن المشايخ والأعيان أقروا أنه هو أفضل شخص، رشحوه بل وأجبروه أيضا. لكن قام اشترط عليهم شرط، قال لهم أدوني أسبوع واحد أفكر في الحاصل شنو وأرجع لكم، وعندي عدة قرارات، لو عجبتكم وناسبتكم كملنا، لو ما ناسبتكم أعفوني. فخرج لهم بعد أسبوع بقوانين صارمة وإجراءات حاسمة في كل من يتجبر ويتظلم، وجعل الباب مفتوحا لكل من له شكوى من أحد الأعيان أو رؤساء القبائل. فانتشر العدل والأمن والأمان وفاضت ينابيع جبال مرة، وعاش الناس في سلام دائم. لكن للأسف لم يستمر حكمه سوى 7 أعوام. زادت المشاكل والحروب بينهم وبين مملكة وداي في تشاد، وانتهت إلى أسره ثم مقتله. ليتولى الحكم من بعده عمه أبو القاسم ابن أحمد بكر ابن السلطان موسى ابن سليمان صولون. دام حكمه حوالي 13 سنة. كان حازما قويا، جرر الجيوش والمعارك الكثيرة نحو مملكة وداي انتقاما لابن أخيه عمر ليل ابن محمد دورة، وكان يقاتل بنفسه فأصيب في إحدى المعارك ومات في دار تامة، ثم حمل جثمانه إلى جبل مرة حيث كان مدفن الأسرة الحاكمة هناك. السلطان محمد تيراب ابن أحمد بكر ابن موسى ابن السلطان سليمان صولون استمر حكمه حوالي 23 سنة، نال فيها احترام وتقدير الناس وخاصة قبيلة الزغاوة التي كانت والدته منهم، فجعل فيهم المناصب الإدارية والوزارية. توسعت سلطنة دارفور في عهد محمد تيراب لحد ما وصلت درمان، وكان ذلك بعد أن اعتدى هاشم المسبعاني سلطان سلطنة المسبعات في كردفان، واعتدى على رجاله وقطع الطرق على قوافل سلطنة دارفور. لم تنفع التحذيرات مع هاشم المسبعاني حتى جهز له جيشا قويا، وأخلف ابنه إسحاق ابن محمد تيراب على سلطنة دارفور، وانطلق غازيا له. هاشم عرف نفسه ما حيقدر على جيش محمد تيراب، هرب نحو درمان ولحق محمد تيراب وهرب نحو سنار، أراد أن يصل به إلى سنار لكن النيل كان قد فاض فعاد نحو دارفور. وفي طريق العودة توفي السلطان محمد تيراب في منطقة بارا، وخلفه من بعده أخوه عبد الرحمن ابن أحمد بكر. لكن إسحاق ابن محمد تيراب لم يرضى لعمه بهذا الحكم فقاومه، وكانت بينهم عدة معارك انتهت بأن استتب الأمر للسلطان عبد الرحمن
الرشيد. السلطان عبد الرحمن ابن أحمد بكر ابن السلطان موسى ابن سليمان صولون كان أزهدهم في الحكم وأخوفهم لله تعالى. ولد بعد موت والده فسمي بعبد الرحمن اليتيم. كان حافظا للقرآن صواما قواما، وكانت له صداقات مع السلطان العثماني وشريف الحجاز فلقبوه بالرشيد، فعرف بعبد الرحمن الرشيد، واستمر حكمه حوالي 20 سنة تقريبا. يعتبر عهد التطور وعهد الازدهار عهد عبد الرحمن الرشيد. اهتم بالقوافل وتأمين طرقها وإنشاء المدن التجارية وجلب المستثمرين. كما كان له أيضا اهتمام بدور العلم والتعليم وإرسال طلبة العلم وجلب المشايخ. وأما على الصعيد السياسي برز اسم لامع في عهده وهو محمد كرا. كان لمحمد كرا جيشا قويا يصد به هجمات هاشم المسبعاني ويأمن به طرق القوافل التجارية نحو الحجاز ومصر. ولم يدم طويلا حتى ترقى في منصبه وصار والي كردفان، ثم ما لبث أن جعله عبد الرحمن الرشيد في أعلى المناصب لديه في الدولة، فكان منصب الأبو الشيخ يعني قاضي القضاة، فكان ذراعه اليمين وسيفه القاطع. وفي آخر عهد السلطان عبد الرحمن الرشيد وأيام مرضه استدعي محمد كرا على الفور، فجاء مسرعا فوجد الفكي مالك عنده في الحضور، فعلم أن السلطان سوف يودعهم، فقال له: يا حضرة السلطان أوصي لنا. فرد عليه السلطان عبد الرحمن الرشيد: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ثم فاضت روحه. لما تأكدوا من وفاة السلطان نظر الفكي مالك إلى محمد كرا وقال له: ماذا أنت فاعل؟ فقال له: سوف ترى. ودخل إلى دار السلطنة ونادى ابنه السلطان محمد الفضل، وكان عمره آنذاك 14 سنة بس، فألبسه عمامة والده وخاتمه وسيفه وأجلسه في كرسيه، ثم أسدل عليه الستار. جمع محمد كرا الحراس والجنود وجعلهم في تعبئة كاملة أحاطوا بالديوان وبالقصر، ثم نادى أصحاب السلطة والنفوذ في المنطقة واستدعاهم واحد واحد. وأول من بدأ به الملك إبراهيم ودرماد، ولما حضر عرف أن هناك أمر جلل فاسترجع وتقدم. أول ما وصل لقى السلطان متوفي وبجنبه محمد كرا والفكي مالك، فعلم أن السلطان قد ودع فاسترجع ثم ترحم عليه وقال لمحمد كرا: من أوصى من بعده؟ فورا وقف الأبو الشيخ وقال له: إن السلطان قد توفي ولم يعهد لأحد من بعده، فماذا ترى؟ فرد عليه الملك إبراهيم أنه لا يرى إلا ما يراه الأبو الشيخ مناسبا، وأقسم له بذلك وعاهده به. فورا رفع الستار عن السلطان الصغير، فخرجت عينا الملك إبراهيم عن مكانهما، فقال له: قم فبايع فقد أقسمت. فما كان للملك إبراهيم إلا أن بايع السلطان الصغير محمد الفضل ذو 14 ربيعا. ثم صنع محمد كرا الأبو الشيخ مع جميع الأعيان أصحاب المناصب والسيادة في الدولة. ولما استتب الأمن ورضى عن الحال أعلن عن وفاة السلطان، فقرعت طبول الأحزان ونادى الناس وجاءت مواكب العزاء، ثم عين السلطان محمد الفضل في موكب وهيب، وكان محمد كرا هو المدافع عنه والوصي عليه حتى اشتد عوده. السلطان محمد الفضل ابن عبد الرحمن الرشيد ابن أحمد بكر ابن موسى ابن السلطان سليمان صولون. جابوا الصغير وحتى اليوم 47 سنة. كان قويا عادلا حازما محبا للدين والسلام. انتهت في فترة حكمه النزاعات من الشرق مع مملكة وداي، أما من الغرب اتجاه كردفان فهبت عليه العواصف كما لم يشتهي محمد الفضل، فكانت بداية نهاية سلطنة دارفور. تم تعيين المقدوم مسلم والي على كردفان، وفي عهده وعصره كانت بداية حملات الألباني يونان الأصل محمد علي باشا لنهب خيرات السودان واستغلال رجاله في التوسع والتمدد على حساب الدول العربية والدول الإسلامية. اشتبكت حملة محمد بك الدفتر دار مع المقدوم مسلم على منطقة كردفان وفي مدينة بارة بالتحديد، ونسبة لعدم تكافؤ الجيوش مع بعضها في الترتيب والعدة والعداد والسلاح هزم جيش دارفور وخرجت كردفان عن سلطنة دارفور. وكانت بداية لغدرات أبناء البلد على سلطنة دارفور، بداية من أخو السلطان محمد الفضل واسمه أبو مدين، هرب إلى مصر ولقى السلطان محمد علي باشا وفضل يغريه بأنه يغزي البلد، وطمعان إنه محمد علي باشا يخليه والي عليها بدل أخوه. استمر أبو مدين يغري محمد علي باشا إنه يضم دارفور لحكمه، وفورا جهزوا جيشا لقتال دارفور من جديد، فتصدى لهم جيش دارفور بقيادة أبو لكيلك، لكن المعركة ما حسمت
وفضلت دارفور في حالة صراع ودفاع عن أراضيها إلى أن توفي السلطان محمد الفضل وخلفه من بعده محمد حسين. السلطان محمد حسين ابن محمد الفضل لم يصطدم مع الجيوش العثمانية من جديد، وكانت له علاقات طيبة يشوبها الحذر والخيفة والترقب، إلى أن توفي وخلفه من بعده ابنه إبراهيم ابن السلطان محمد حسين ابن محمد الفضل من أسرة سليمان صولون. السلطان إبراهيم ابن محمد حسين ابن محمد الفضل كان حكمه سنة واحدة، زادت الخيانات والغدرات من أبناء البلد بقيادة الزبير باشا رحمة، فكان هو قائد القوات المقاتلة لسلطنة دارفور، وهزمت سلطنة دارفور وانتهت السلطنة. الحصل شنو؟ وأدى إلى سقوط سلطنة دارفور وخيانة أبنائها. وكيف رجعت سلطنة دارفور من جديد بقيادة ابنها البار المقاتل المجاهد البطل علي دينار ابن زكريا ابن محمد الفضل ابن عبد الرحمن الرشيد ابن أحمد بكر ابن موسى ابن السلطان سليمان صولون. أراضي دارفور، وأنا برتب للحلقة فتحت في جوجل وكتبت دارفور، لقيت صورة الدمار والحروب والتشريد والنزاعات القبلية، وكأنما أريد لها ألا تخرج إلا في هذه الصورة المقيتة. ولا عجب من تلك المؤامرة أن تحدث لها، فأراضي دارفور بمساحة إسبانيا تقريبا، وفيها أراضي خصبة ومطرية وزراعية ومواشي لا تقدر ولا تحصى، ومناجم ذهب ما زالت في بطن الأرض لم تستخرج حتى اليوم. أنا اشتغلت في كردفان وفي دارفور قبل 5 أو 6 سنة تقريبا، والله العظيم بعرف المنطقة من الطبيعة والجمال وكرم الأهل والضيافة عندهم وحبهم للخير ومساعدة الناس. واستغربت جدا لما أنا برتب وبعمل في البحث بشوف إنه ده تاريخ عظيم جميل كبير جدا جدا يحق لأي سوداني يفتخر به، لكن غيب عن مناهجنا التعليمية والدراسية بصورة غريبة جدا مريبة. فيا إما نحن أغبياء أو من هم في وزارة التربية والتعليم والإعلام هم الأغبياء. ليه التاريخ ده ما بدرسوه لنا في المدارس والناس بتتعلمه وتكون حافظاه ومحفور عندهم في راسهم؟ واستغربت إنه التاريخ ده يكون مدفون في غياهب الجب وأريد له عن عمد وفعل فاعل. فيا إما إدارة إعلام وتعليم بسلطة غبية أو نحن أغبياء. فلو كانوا هم آن لهم الأوان أن ينزلوا عن تلك المناصب ليتيحوا للشباب الواعي الجديد أن يكونوا هم قادة المنارات لتعزيز القيم السودانية والإسلامية. وإن كنا نحن الأغبياء فالحمد لله العلم بقى سهل ومتوفر، وإن شاء الله تعالى العرف حيعلم الناس وكل الناس حتعرف، وبإذن الله تعالى في فترة قريبة التاريخ ده حيكون اتنشر وعارفين أصلنا وعارفين الحاجة اللي بتنفعنا وبتهمنا وبتزيد اللحمة والقربة بيننا، ولا تدعو للفرقة ولا التشتت ولا المشاحنات ولا النزاعات. لكن عهد علينا ألا نكون لغمة سائغة لهم، وأن يبقى خير كردفان ودارفور لأهل البلد وأهل السودان. لو أنت ما سوداني يسعدني ويشرفني إنك تكون منضم إلي وتعمل اشتراك في قناتي بتاعت اليوتيوب، ولو أنت سوداني تعال لي قريب غصبا عنك تعمل اشتراك عشان تشوف الفيديوهات الجديدة اللي حتجي بعد ذاك. ومؤخرا اليوتيوب عمل حقوق لكل قناة فيما تعرضه عليها على منصة اليوتيوب، ومن منبري هذا أعلن أن جميع حقوق الطبع محفوظة للسودانيين وأهل السودان وكل من يحب الخير لهم. شيل الفيديو وأنشره في أي حتة، ولو عندك قناة في اليوتيوب إن شاء الله مشتركين فيها زول واحد فقط، نزل الفيديو وأرفعه من جديد، خليكم مرفوع على جميع الأصعدة وكل المنصات، فيسبوك، تويتر، يوتيوب، انستغرام، أي مكان تلقى فيه فيديوهات بتفيد البلد وبتحث على التاريخ والتنمية وزيادة الألفة، شيله وأرفعه، وبالذات لو كان حقي لكل الصلاحيات المطلقة والغير مطلقة في هذا المحتوى إنك ترفعه ويكون عندك. وكمان برضو لما تعمل إعجاب وتعمل كومنت بتساعد الناس غيرك إنه يشوف الفيديو ده، فما تبخل علينا إن شاء الله بنقطة أرسلها، أهم شيء تعمل كومنت وتعمل لايك. وأي زول عنده رأي أو اعتراض أو فكرة أو إضافة التواصل معي مفتوح ومتاح عن طريق جميع التواصل الاجتماعي، والواتساب بتاعي بالتحديد مفتوح، إن شاء الله أرد على أي زول يحب يتكلم معي أو يتواصل معي، جاهز، أنا ما عندي مشكلة وتحت أمركم. وقبل ما أختم، جميع المصادر والكتب حنزلها لكم بأساميها. كيف غدر بسلاطين دارفور وانتهت ثم عادت من جديد قوة قوية ضاربة إلى أن أسقطها الإنجليز ثم انتهت. ولماذا دارفور حتى اليوم في صراع دائم وقلة تنمية؟ حديثنا القادم إن شاء الله تعالى. إلى ذلك الحين انتظروني وكونوا بخير. طلحة نور الجليل يحييكم، السلام عليكم.